ممكن تسلفني 1000 جنيه؟ بجد انا مزنوق جدا. حاضر، انا هسلفك ال1000 جنيه دي، بس بعد اذن حضرتك انا هاخد على ال1000 جنيه دي 400 جنيه. يا عم بقول لك مزنوق، ده انا محتاجهم خلاص. يا عم انا مالي، انا كده بطلع ال1000 جنيه بتدفع عليهم 400 جنيه فايده. عاجبك مش عاجبك خلاص. بصراحه انا مزنوق لل1000 جنيه ولازم اخدهم. خد يا عم ال1000 جنيه وهتجيبهم لي 1400، وخلي بالك ان اخرت عن شهر هتجيبهم لي 1500 كمان. اكتر صور منتشره للربا يا جماعه ومدمره. انت اتزنقت في فلوس يقول لك روح عند فلان الفلانيه او فلان الفلاني، ده بيدي ال1000 ب 300 وال1000 ب 400. انت مرابي وهو مرابي، فاذنوا بحرب من الله ورسوله. دي يا جماعه السوق ده ربا، اللي انت بتعمله ده ربا. سواء اللي انت بتعمله بتروح انت تستلف بفلوس، ده ربا. هتستلف 1000 من حد ب1000 ب1000، تمام، 500 ب500، لكن ياخد عليهم فايده لل500 ب700 وال1000 ب1400. ده ربا ومحرم وهتتدمر، وربنا مش هيبارك لك في فلوسك، وهتلاقيك شغال في دوامه ربا. وانت برضو اللي بتسلف وبتعين الناس على الربا، خراب بيوت، فلوسك فلوس حرام، هتتدمر، كل حاجه هتخسرها. ما ربنا مش هيبارك لك في اي حاجه، ولا في اولادك، ولا في اي شيء في الدنيا. فنحذر يا جماعه، دي صوره منتشره من صور الربا. يا ريت نشارك الفيديو. اي حد بيعمل كده ده ربا، فلوس حرام، بتاخد فلوس حرام. خلي بالكم يا اخواتي. بارك الله فيكم واصلح حالكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.